زهقتوا بقى من المحشي وزهقنا من الطبيخ وعايزين نغير بقى في الفطار. يلا بينا نغير في الفطار ونعمل حاجة تانية غير الطبيخ وغير المحشي وغير اي حاجة فيها دمعة والحاجات دي. ماشي، صلوا على النبي بس الاول. ويلا بينا بقى اقول لكم انا عملت ايه النهاردة. دلوقتي انا جبت بصلاية كبيرة كده حلوة، قطعتها مكعبات. ماشي، و... وبحمرها اهو في الزيت. هنزل عليها بشوية ملح، وهحط واحدة لومي اللي هو ليمون مجفف يعني. وهسيبها ايه تتحمر كده، تاخد وتدي مع بعضها لغايه اما تاخد اللون ده. تمام كده. هشوف بقى انا غاسله رز على جنب وغسلاه ومنضفاه. هحط بقى على اللومي دي ايه، هحط خلطه. هتقول للعطار ايه، عايزه توابل رز بالخلطه. تمام كده. هو ده بقى الرز اللي بالخلطه اللي انا ان شاء الله هعمله النهارده واوريكم الطريقه اهي معايا. انا كده البصله اتحمرت، حطيت لومي، حطيت مرقه. هحط بقى التوابل اللي انا قلت لكم عليها دي اللي هي توابل رز بالخلطه. هحط منها حبه حلوين وطبعا انا ملحت البصل. تمام كده. وغسله الرز ومنضفاه زي الفل. طبعا الفلفل الاسمر ده اختياري مش اجباري. اللي انتوا عايزين تحطوه مع التوابل دي حطوه. عايزين تحطوا زعفران، عايزين تحطوا بابريكا، عايزين براحتكم. بس هي الخلطة دي بتخلي الرز اصفر كده وجميل. تمام كده. انا كده بقى ايه قطعت طماطمايه على فلفلايه على البصلة اللي انا حمرتها وحطيت عليها التوابل وظبطتها. طبعا الملح، كمية الملح دي حطيها. عايزه تحطي كمية ملح صغيرة على البصلة وتكملي الباقي على الرز ماشي. عايزه تحطي كله على البصلة وتقلبي كله في بعضه وما تحطيش حاجة تاني ماشي. انا كده بقى الرز كده سقطته معاها وقلبته تقليبتين عشان يتشمع من الخلطة. بعد ما اقلبه كده ومع البهارات ويعني يتقلب تقليبه حلوه كده كلها. هقوم بقى ايه زقياه بالميه. عايزه تسقيه بالشوربه زقيه، عايزه تسقيه بالميه زقيه. خلي بالك بقى وانت بتسقي الرز ما تسقوش على الاخر، يعني ما تعملوش زي الرز العادي. قللي كميه الميه، قلليها نص كوبايه. يعني يا دوبك الميه تكون مغطيه الرز. حلو كده. هقوم بقى انا ايه موطيه النار بقى والنار هاديه. هقوم مغطيه الرز وسايباه مع نفسه يستوي. انا كده بقى بكمل الملح بتاع الرز. انا قلتلك براحتك، عايز تحطي نص الملح مع البصل والنص التاني بعد ما تعمليه، او بعد ما تحطي الرز وتحطي باقي الملح عليه براحتك. كده بقى بعد ما الرز اتظبط بقى كده وايه وشرب شرب ميته بقى زي الفل. انا كده ما طفتش عليه، انا كده مهديه النار على الاخر عشان يفلفل معايا. تمام كده. في بتاع ده في طبق تاني حطيت جبنة شيدر اللي هي الحمراء، وحطيت جبنة بيضة، وقطعت فلفل رومي. عايزة تحطي فلفل حامي براحتك. الطبق ده بقى انا هعمله سمبوسك. هعمله بالجلاش يا جماعة. ما بجيبش العجينة بتاعت السمبوسك عشان تقيلة. بعمله بالجلاش بيبقى خفيف بيبقى حلو. هوريكم برضو الطريقة دلوقتي. انا جبت كده الجلاش. فتحت اللفة وقطعت اللفة أربعة بالطول. الأربعة بالطول دول هاخد بقى كل واحدة منها. يعني هاخد الواحدة أحط شوية خلطة من الزاوية. وبعد كده هلفها مثلث. تمام كده. بصوا هي واحدة واحدة كده. هحط الخلطة في الزاوية كده بتاعت المكان ما أنا قطعت الجلاش. وهقوم مكمله الف 7. هي هتجري معايا واحده واحده كده تقوم ماشيه 7 معايا. بقت كده هي مثلث. وفي الاخر انا قفلت المثلث بحته جبنه صغيره. عايزه تعملي شويه دقيق بشويه ميه وتقفلي المثلث بيها براحتك. بس انا ما كانش في وقت فكنت بعمل كده. وخلصت السمبوسك بقى وهقليه. ودي بقى طبق سلطه كده حلو ومحترم. وهوب هوب هقطعه في ثانيه دلوقتي اهو. بصوا كده اهو خلاص قطع زي الفل. احنا بنعمل الحاجه بسرعه. بس كده بقى كنت محمره شويه بطيخ على جنب. وهوريكم برضو الطبق النهائي كده. كده بقى الرز ده هو والسمبوسك والبطاطس. اكله بقى كده خفيفه غير الطبيخ وغير المحاشي. انا زهقت من الطبيخ والمحاشي. رحت قلت بقى اعمل الاكله دي تحفه الصراحه والعيال بيحبوها. وخفيفه كده وجميله. ما تنسوش بقى اللايك يا حبايبي وتشيروا الفيديو.